أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارية ما القارية وما أدراك ما القارية يوم يقول الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما ما ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية فأما ما خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم.